رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة وبالسلامة إن شاء الله نتوما واللي كتحبوا جميعا. شكر جزيل للناس اللي زادوا تابوناو معايا، كنشكركم بزاف. الناس من الجزائر، الناس من فرنسا، الناس من مدينة ديال مكناس برج مولاي عمر حتى هو تبارك الله. الدراري المولوعين، رسالة خاصة للدراري اللي هما تيساندو الناس بعضياتهم، والشكر جزيل شكر جزيل الخوت. وكنتمنى لكم حظ سعيد في هذا الشهر ديال رمضان ان شاء الله، وتلقاو داكشي اللي تمنيتو في الطيور ديالكم. فالخوت كما تتعرفوا في هاد الوقيته ديال نتاع الربيع كتكون عدة امراض كتناتج عن التقلبات ديال الحرارة وديال الطبيعة بصفة عامة. الجو ديالها كيولي، او تا ما تنساوش الطيور ديالكم انكم تجيبوا لهم دوك الحبوب الطبيعية. الحبوب الطبيعية راه كتكون في الجراضي، كتكون سميتو. فبنادم حتى اللي ما كيعرفش يسقسي الناس اللي كيعرفوا ويحاول يجتهد وتا هو يمشي يجني شي حاجه من الطبيعه ويجيبها لهم في هاد الوقيته اللي كيستعملوها. فحقاش هي الطبيعه راه هي الطبيب ديالهم، وإلا ما وفرتي لهمش هاد الشيء هذا راه ضروري غادي يدوز واحد المده والطير غيتصاب وغادي يلقى راسو غادي للهلاك. فالخوت كنتمنى لكم رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالتيسير وبالسلامه والصحه والعافيه. وهذا جوهر تيسلم عليكم، حسون المغربي العجيب تبارك الله في احسن الحله ديالو تبارك الله. حتى هو غادي يجي الوقيته ديالو وغادي نطلقو يمشي يكمل في الطبيعه ديالو ان شاء الله بحول الله الا بقينا حيين. وهي راه غادي نديرها مباشره ان شاء الله، تشوفوها على المباشر ان شاء الله. فالخوت تهلاو في الطيور ديالكم. دابا راه موجودين شويه تقيوتات، على الكركاع، على اللوز، على الزنزلال، النافع. ايوا شي شويه شي مره رفعوا عليهم شي لعيبه. وشكر خاص شكر خاص للاشقاء العرب، خصوصا الجزائر وتركيا ان شاء الله. حتى هما راه تبارك الله مساندة ديال الناس ما تنعرفهمش، حتى هما مساندين تبارك الله وتيشوفوا. الناس ديال فرنسا، الناس ديال تونس. فشكر خاص لكم ان شاء الله. غادي يكون شي شويه ديال الجديد ان شاء الله، غادي يكون شويه ديال الجديد. وكنتمنى لكم رمضان مبارك سعيد. ورساله خاصه لكم هذه في هذا الفيديو هذا. قلت ندوز لكم واحد السلام عليكم لكم كلكم بهذا الشهر المبارك الكريم، وتحية خالصة من القلب لكل الأحباء والأشقاء. هاد الصبحية هادي دوزتها مع الطويرات، خرجتهم خلاص. هذا تنخرجو ديما، وخرجت مع هاد الطوير هذا جديد. الطوير هذا جديد خرجتو معاه باش يولف شي شويه ميبقاش مدهشر. انا ما كنديرش داكشي ديال الكارطون وداكشي ديال غطي ما تغطيو، داكشي ديال المسابقات وداك التخربيق ديال سميتو ما كندخلوش في هادشي ديال الهوايه ولا داكشي ديال سميتو. انا بغيت سنة الطوير يبقى عندي عايش بخير زويون، ها هو معايا حتى ان شاء الله، حتى هو تجي الوقيته ديالو ان شاء الله، وغادي نستافد منه وغادي نطلقو ان شاء الله حتى هو للطبيعه. هذا هو المشروع ان شاء الله اللي غادي يكون، انني نفرخ وواحد الكميه اللي غادي تكون عندي غادي نوجدها، غادي نطلقها في الوقيته ديالها في المناسبه ديالها. وتحيه خالصه لكم الخوت، وكنتمنى انه
الناس باللي بغات تولع ولا سميتو بهاد التطويرات وهاد سميتو يمشيو يتقداو من عند الناس اللي هما كيفرخوا تيربيو، اللي هما تيربيو تيفرخوا، حقاش دابا راه ما بقاش داك هبط للسوق تقداو. وكنتمنى حتى من السلطات تنتبه شي شويه سميتو لهادوك اللي كيخرجوا تيصيدوا على المباشر، الصيادة على المباشر هادوك راه حتى هما راه من الناس اللي تيخرجوا على الطبيعة.